قول. فإن ترتيب هاتين القضيتين المعلومتين على الوجه الخاص وهو كون الصغرى موجبة والكبرى كلية. ده يعني إذا رتبت على الترتيب الخاص، يعني ده مثال، يعني مش لازم في كل شكل يكون كده، كل شكل له ايه احكامه، تمام. وهو كون الصغرى موجبة والكبرى كلية يوصل يوصل من اتضح له بالبرهان صدقها إلى العلم لا صدقهما، صدقهما يعني صدق الايه المعلومة، القضيتين المعلومتين صدقهما. يوصل من اتضح له بالبرهان صدقهما إلى العلم بأن العالم حادث في بعض الصغرى في حكم الكبرى. ماشي، يعني يقول لك هنا ايه ترتيب القضيتين المعلومتين على الوجه الخاص اللي هو كون الصغرى ايه موجبة والكبرى ايه كلية، يوصل من اتضح له بالبرهان صدقهما إلى العلم بأن العالم حادث. ليه؟ لاندراج الصغرى اللي هي ايه العالم ايه لا العالم متغير في الكبرى اللي هو كل متغير للكبرى اللي هي كل متغير، لازم تتفطن. فيمكن الاندراج الصغرى في حكم الكبرى، خلاص كده. لكن هنا في بعض الكتب رأيت بعض الشراح يقول الأولى ايه حذف كلمة ايه يوصل من اتضح له بالبرهان. ليه؟ لأنه يعني بيقول ايه من اتضح له، يعني معناها مش ترتيب القضيتين. العالم خلي بالك معي، العالم متغير وكل متغير حادث. موضوع التغير اللي في العالم اللي هو بنستدل به على ايه على حدوث العالم ده في الأعراض ولا في الأجرام؟ لا في الأعراض، ده بيستدل على حدوث الأجرام بملازمة الأعراض لها، يبقى ده في الأعراض. والتغير الذي في الأعراض ليس ثابتا بالبرهان وإنما هو ضروري. يعني هذا يعني العالم متغير وكل متغير حادث. بيقول من اتضح له بالبرهان صدقهما، اللي هو صدق الايه الصغرى، العالم متغير وكل متغير، هذا متضح لكل انسان بضرورة المشاهدة وليس بالبرهان. يعني ده ضروري مش محتاج الى برهان، اللي محتاج الى برهان اللي هو ايه النظري. وهل المشاهدات والامور الحسية دي عاوزة برهان؟ فلأجل هذا قال الأولى حذفه لأن ثبوت التغير للأعراض ضروري. خلاص؟ يعني عاوز تشاهد التغير تعال شوفه، مش عاوز دليل، يعني مش عاوز برهان. يلا كده كم لا أشوف الحاشية طبعا لسه اللي جاي ده مسألة جديدة. وهل الربط ده كلام جديد. قال المحشي رحمه الله فمثال الأول أي ما يوصل إلى تصور مفرد قوله في شرح الإنسان أي توضيح ماهيته الحقيقية. يعني معنى شرح الإنسان يعني تعريف الإنسان، يعني بنوضح حقيقة ماهية الإنسان اللي هو إيه حيوان، يعني كائن حي، مش حيوان يعني بهيمة أو حيوان يعني داب، لا حيوان يعني كائن فيه حياة. ناطق يعني فيه قوة النطق أي الفكر والتعقل. قوله لأنه لو كان يشترط في الإنسان النطق يعني الكلام في تعريفه أو في توضيح ماهيته لا يكون الأخرس إنسانا، فليس المراد بناطق يعني متكلم. قوله ومثال الثاني اللي هو يوصل إلى إيه؟ أي الموصل إلى تصديق. قوله في بيان حدوث العالم أي في التصديق بحدوث بعض العالم وهو الأعراض. لأنه احنا هنستدل على حدوث البعض اللي هو إيه؟ الأعراض. طب والأجرام ده دليل تاني. لأن الدليل الآتي إنما يدل على حدوث، لأنه الدليل الآتي اللي هو المتغير ده يدل على حدوث الأعراض ولا يدل على حدوث الأجرام، لأننا نشاهد التغير في الأعراض
ولا نشاهده في الأجرام، وإنما الدليل على حدوث الأجرام أنها ملازمة للأعراض الحادثة، وكل ما لازم الحادث فهو حادث. أما الأجرام فيستدل على حدوثها بقولنا الأجرام ملازمة للأعراض الحادثة، وكل ما كان ملازما للحادث فهو حادث. ده خلاص كده. نعم. واضح كده. وبعدين يقول لك هو يحتمل أن يراد بالعالم، بس ده يبقى مجاز ما يبقاش حقيقة. لما يقول العالم متغير يعني أعراض العالم، يعني جزء من العالم. يبقى هنا إيه ده؟ إذا أراد بالعالم الأعراض فقط فهذا إيه؟ مجاز. ويحتمل أن يراد بالعالم خصوص الأعراض مجازا، يعني مش الأعراض والإيه؟ يعني الأعراض، يعني معناه لما قلت العالم متغير يقول لي يا أخي طب الجبال والسماوات دي لم يشاهد تغيرها، فكيف تقول إن يبقى احنا بنقول العالم يعني الأعراض، بس هذا يكون مجاز. مفهوم؟ ده قوله وهو أي العالم، لكن بالمعنى الشامل للأجرام والأعراض. وهو أي العالم، لكن مش بالمعنى المجازي، بالمعنى الحقيقي اللي هو الشامل لإيه؟ للأجرام والأعراض، وهو ما سوى الله عز وجل. هو ده العالم ده. لأنه لو قلنا الأعراض فقط اللي هو المجازي مش هينفع، يبقى كأنه الأجرام دي ليست ما سوى الله يشمل إيه؟ يشمل العالم كله بأجرامه وأعراضه. قوله المعلومتين أي علما تصديقيا. قوله وهو كون أي وكون موضوع الصغرى مندرجا في موضوع الكبرى. وقوله اللي هو وهو كون، اللي هو فإن ترتيب هاتين القضيتين المعلومتين على الوجه الخاص، وهو يعني الوجه الخاص، كون الصغرى موجبة والكبرى إيه؟ كلية. ده شرط إيه؟ إنتاج الشكل الإيه؟ الأول. قوله بالبرهان الأولى حذفه. جاء لأن ثبوت التغير للأعراض ضروري لعلمه بالمشاهدة. ده الشيخ نفسه حتى في الحاشية وفي كتاب تاني برضو عندي قال نفس الكلام ده، يبدو خده من هنا. الأولى حذفه لأن ثبوت التغير للأعراض ضروري لأننا نعلمه بالمشاهدة، فكيف يقول من اتضح له بالبرهان؟ قوله الصغرى أي موضوعها. فين الصغرى؟ وهو كون الصغرى يعني موضوعها. وقوله في حكم الكبرى أي في متعلق حكم الكبرى الذي هو موضوعها. هات الشرح بعد. قال الشارح رحمه الله وهل الربط بين الدليل خلاص دخلنا الآن في إيه؟ في سؤال آخر أو في قضية أخرى. خلاص خلصنا من موضوع الإيه؟ بيقول وهل الربط يلا يا شيخ. وهل الربط بين الدليل والنتيجة عادي فيمكن تخلفه أو عقلي فلا يمكن عند نفي الآفات العامة كالموت ونحوه التخلف، أو بالتولد، بمعنى أن القدرة الحادثة أثرت في وجود النتيجة بواسطة تأثيرها في النظر، أو بالإيجاب، بمعنى أن النظر علة أثرت في وجود المعلول. هنا في 4 مذاهب. السؤال هنا بيقول إيه؟ هل الربط بين الدليل والنتيجة، يعني إيه الربط بين الدليل والنتيجة؟ يعني بين العلم بهما أو الظن، لأنه إن أدى إذا كانت المقدمات يقينية حتؤدي إلى العلم، وإذا كانت ظنية حتؤدي إلى إيه؟ إلى الظن. يبقى هل الربط بين الدليل والنتيجة يعني بين العلم بهما، يعني أنت رتبت القضيتين المعلومتين في ذهنك، والربط بين علمك بهما أو ظنك بهما، خلاص
وبين النتيجة، هل ده عادي؟ عادي يعني ايه؟ يعني يجوز تخلفه، زي الربط بين النار والإحراق، فلو كان عقليا لا يمكن تخلفه. ولذلك لما وضع سيدنا إبراهيم عليه السلام في النار تخلف الإحراق، فكان إذن الربط بين النار والإحراق ربط إيه؟ عادي. إنما الربط العقلي زي إيه؟ زي الربط بين الزوجية والأربعة أو الفردية والثلاثة. هل ده يمكن تخلفه ده؟ لا، يبقى هذا ربط إيه؟ عقلي. ولذلك كانت المعجزة تخرق الربط العادي، ولكن لا تخرق الربط الايه؟ العقلي. هو عاوز يقول عادي يعني يمكن تخلفه، او عقلي فلا يمكن. عند نفي الآفات العامة، طبعا في آفات عامة وفي آفات خاصة. الآفات العامة كالموت ونحوه، وحيتكلم نحو الموت يعني الجنون مثلا، أو بالتولد. طبعا الترتيب ده في إيه؟ هذا الترتيب تشعر إنه إيه؟ مش منظم أو مش مرتب. يعني السؤال يعني هي ليه؟ الشيخ اليوسي في شرح السنوسية بيقول إيه؟ بيقول هذا التقسيم غير مناسب. ليه؟ لأنه في 4 أقوال، القولين الأخيرين في التأثير، خلاص كده، والأولان في التلازم، وما فيش تنافي عشان تبقى الأقوال 4 ولم تتنافى الأقوال. فإن قول الإمام اللي هو إمام الحرمين لا ينافي قول الفلاسفة من جهة أن الربط عقلي فيهما، وقول الشيخ يعني الأشعري لا ينافي قول المعتزلة إذ هو عادي فيهما. فحق التقسيم يعني طريقة التقسيم لا تكون كما فعل الشارح، وإنما إيه؟ التقسيم يكون كده زي ما قال الشيخ اليوسي، يقول كده السؤال بدل ما يقول وهل الربط بين الدليل والنتيجة، لأنه ده كلام القولين الأخيرين في التأثير والتانيين في التلازم، وما فيش تنافي إيه يعني ما فيش ولم تتنافى الأقوال عشان يبقى تقسيم. متى يكون في تقسيم؟ لما يكون في تنافي، لأنه قول إمام الحرمين غير منافي لقول الفلاسفة، وقول الأشعري غير منافي لقول المعتزلة، يبقى كده 2 مش 4. فكان يقول لك حق التقسيم عشان يبقوا 4 أن يكون هكذا. وهل النتيجة بخلق الفاعل المختار أو بالتولد أو بالتعليل؟ كم دولة؟ 3. وعلى الأول اللي هو إيه؟ خلق الفاعل المختار. فهل الربط عادي أو عقلي؟ أو يقال هل هي بالاختيار أو بالتعليل؟ وعلى الأول اللي هو الاختيار، فهل للباري أو للعبد؟ وعلى الأول هل الربط عقلي أو عادي؟ هكذا يكون الايه؟ التقسيم. عقلية اليوسي ده أديب وشاعر ولغوي ومتكلم، فقال هنا في لخبطة في الكلام، الترتيب ده مش مناسب. فالترتيب المناسب يكون هكذا بهذه الطريقة التي ذكرها مين؟ الشيخ اليوسي. يقول كده هل النتيجة بخلق الفاعل المختار ولا بالتولد ولا بالتعليل؟ بخلق الفاعل ده كلام مين؟ أهل السنة والجماعة. التولد كلام مين؟ المعتزلة. التعليل كلام مين؟ الفلاسفة. هذه كده ايه؟ ويجي بقى كده يقولوا على الأول فهل الربط عادي أو عقلي؟ أو هل هي يعني النتيجة بالاختيار أو بالتعليل؟ وعلى الأول إنها بالاختيار، فهل للباري خلق الفاعل المختار؟ يبقى الفاعل المختار مين هو؟ هل هو الباري ولا هو العبد؟ ما هو المعتزلة عندهم الفاعل المختار هو العبد. وعلى الأول هل الربط عقلي أو عادي؟ فهكذا يصح الايه؟ الترتيب. يلا يا أخي تفضل. قال 4 مذاهب. 4 مذاهب. مذهب مين؟ الأول مذهب الأشعري.
الضبط عادي. ماشي، مذهب الأشعري ومذهب إيه؟ مذهب إمام الحرمين وهو الصحيح. وهو الصحيح. طبعا هيجي هنا في الشرح بيقول لك الأولى أن يقول الأصح، اللي هو كلام إمام الحرمين، لأنه كلام الأشعري صحيح، إلا إذا أراد بكلمة الصحيح يعني الأصح، يبقى الكلام كده يمشي. إنما لو قصد صحيح وأصح يعني صحيح، لأن مقابل الصحيح إيه؟ غير الصحيح. إنما الأصح يبقى مقابله صحيح أيضا، يبقى الاثنين صح، بس في واحد أصح. فكان الأولى أن يقول الأصح، أو أن يراد بالصحيح الأصح. والثاني مذهب إمام الحرمين وهو الصحيح. يبقى 4 أقوال. الأول مذهب مين؟ الأشعري فاعل مختار. والثاني مذهب إمام الحرمين وهو الصحيح يعني أو وهو الأصح. وللقاضي، القاضي مين هنا؟ القولاني، يعني ليه قولين. والثالث مذهب المعتزلة. والثالث مذهب مين؟ المعتزلة. والرابع مذهب الفلاسفة. عرفت كده المذاهب؟ يبقى عندنا مذهب مين؟ إمام الأشعري، مذهب إمام الحرمين عبد الملك أبو المعالي الجويني شيخ الإمام الغزالي. بعد كده القاضي له إيه؟ قولان. والمعتزلة لهم قول، والفلاسفة لهم قول. يبقى كم قول؟ 4. والثالث مذهب المعتزلة، واستثنوا من ذلك النظر التذكري. واستثنوا من ذلك اللي هم مين؟ المعتزلة، النظر التذكري. طبعا الأنظار 3 عشان تعرف ايه النظر التذكري. في تذكري وفي ذكري وفي ابتدائي. يبقى الأنظار كام؟ 3. ابتدائي وإيه تاني؟ وذكري وتذكري. الابتدائي هو الذي لم يتقدم للنفس، ده ابتدائي. لا، والذكري هو الذي تقدم لها ثم أتاها من غير استرجاع، ده اسمه ده ايه؟ ذكري. طيب والتذكري هو الذي تقدم لها واسترجعته، ولذلك سمي تذكري يعني طلبت ذكره، طلبت. أما الثاني جاءها من غير استرجاع، وده تعرفه في الحفظ لما تنسى حاجة وبعد كده تقعد ايه تلف وتدور عشان تسترجعها، يبقى انت ايه بتتذكر. انما لما تيجي وحدها يبقى هذا ذكري. يبقى ايه 3 ابتدائي، يعني هو الذي لم يتقدم للنفس، وتذكري وهو الذي تقدم لها واسترجعته، وذكري وهو الذي تقدم لها ثم أتاها من غير استرجاع. يبقى الأنظار كام؟ 3. يلا. والثالث مذهب المعتزلة، واستثنوا من ذلك النظر التذكرية فقالوا فيه بقول الإمام. بقول الإمام، المقصود بالإمام مين؟ إمام الحرمين. يعني وافقوا فيه قول الإمام لأنه كالنظر الذكري أي الضروري. أي الضروري. والرابع مذهب الحكماء. والرد على الأخيرين، خد بالك بما يأتي، يعني الأخيرين اللي هم مين؟ المعتزلة والفلاسفة. خلاص. وقد اعترض أيضا على الفلاسفة وقد اعترض أيضا على الفلاسفة بأن العلم ضد النظر لا يجامعه، والعلة تجامع المعلول حتما. والرد على الأخيرين بما يأتي، لسه حياتي الكلام بس خلينا في صفحة ايه 18. قال المحشي رحمه الله: قوله بين الدليل أي بين العلم بهما أو الظن. عند في الحاشية مش كده؟ ماشي. الربط بين الدليل أي بين العلم بهما أو الظن. خلصنا كلمة في القرآن بعدين بين الدليل أي بين العلم بهما أو الظن.
يعني الربط بين الدليل والنتيجة، يعني بين العلم بهما يعني بالدليل والنتيجة، أو الظن بهما يعني بالدليل والنتيجة. قوله الآفات أي التي تحصل عقب النظر وقبل استنتاج النتيجة. الآفات أي التي تحصل عقب النظر، يعني لسه هو بيرتب، وقبل استنتاج النتيجة، يعني لسه ذهنه بيلف كده ويدور وراح أطلق عليه الرصاص مات. فالموت إذا كان حيمنع النظر نفسه يعني لسه عملية النظر ما تمتش، فكيف يأتي بالمترتب يبقى إيه التي تحصل عقب النظر، يعني قبل الوصول إلى إيه؟ إلى النتيجة. قوله العامة، الآفات العامة. قوله العامة أي المانعة من الإدراك مطلقا. يبقى العامة اللي هي تمنع من الإدراك مطلقا، وفي إيه الخاصة اللي هي تمنع في خصوص هذا المطلوب، إنما تمنع من الإدراك مطلقا سواء في النظر وغيره، سواء في الترتيب أو غيره. سميت الضاد إيه عامة لأنها ليست خاصة بالنظر. هو قال كالموت ونحوه. العامة نعم لسه هيجي في الشرح اصبر. قوله العامة أي المانعة من الإدراك المانعة من الإدراك مطلقا، وليس خصوص إدراك المقدمتين والوصول إلى المطلوب. فإذا منعت من ده فقط يبقى ده الخاصة، إنما إذا منعت من الإدراك كله يبقى ده العامة. مفهوم؟ ده قوله العامة أي المانعة من الإدراك مطلقا كالموت فإنه مانع من الإدراك مطلقا. يعني الموت والله لا هيخليك تدرك دي ولا هتدرك غيرها، خلاص انتهى الموضوع. وأما الخاصة أما الخاصة كالعلم بالمطلوب، كالعلم بالمطلوب اللي هو أنت رتبت زي العالم متغير وكل متغير حادث، ففي آفة تمنعك من العلم بالمطلوب اللي هو إيه؟ العالم حادث. إنما العامة منعتك من كله، من المطلوب وغير المطلوب. وأما الخاصة كالعلم بالمطلوب فإنها لا تمنع من الإدراك مطلقا، لأن العلم بذلك الشيء فقط، لأن العلم بالشيء مانع من تجدد العلم به من الدليل لما يلزم من تحصيل الحاصل. شفت كده؟ يقول وأما الخاصة، الخاصة اللي هتمنعك من إيه؟ من هذا الشيء بخصوصه وليس من الإدراك إيه؟ العام. ويمثل للخاصة بيمثل للعامة بالموت ونحوه. إيه اللي نحو الموت؟ الجنون، الذهول، الإغماء، النوم. الله يفتح عليك أديك نمت. دي اسمها إيه؟ الضاد إيه؟ عامة. طب إيه الضد الخاص؟ بيقول كالعلم بالمطلوب. ما هو أصلا أنا عندي علم بالمطلوب، فكيف أتوصل بالنتيجة إلى العلم؟ هيبقى ده تحصيل حاصل. فالعلم بالمطلوب اللي أنا قدمت المقدمتين عليه يمنعني من إدراك المطلوب، لا من الإدراك مطلقا، بل من العلم بذلك الشيء فقط، لأن العلم بالشيء مانع من تجدد العلم به لما يلزم من تحصيل الحاصل. طب وأنا لما أصل إلى العلم به وهو معلوم يبقى إيه؟ تحصيل حاصل. يبقى اسمها دي آفة إيه؟ خاصة. يعني أنت بترتب ليه؟ ما أنت عارف العالم حادث، ليه لما تقول عالم متغير مش هتصل إلى شيء؟ فهذه منعتك لأنه عندك، يعني كأنه مش هترتب أصلا. ودام زي ما واحد مثلا بيراجع معاي وأنا مش ببص في المصحف لأن أنا عارف الإيه؟ خلاص تمام. يلا يا أخي. قوله ونحوه أي كالجنون، يعني ونحوه يعني نحو الموت زي الجنون والغفلة والذهول والنوم إلى آخره. أو قوله أو بالتولد، يعني الربط بين النتيجة الدليل والنتيجة عادي
ولا في تولد. ايه التولد يعني؟ ايه معنى التولد؟ قوله أو بالتولد هو أن يوجد أن فعل يوجد فعل أن يوجد فعل لفاعله فعلا آخر. أو ده معنى التولد، إنه فعل يوجد هذا الفعل للفاعل فعل آخر، زي حركة اليد خلاص لحركة المفتاح، فحركة اليد والمفتاح في اليد أوجدت حركة اليد لك اللي هو أنت حركة المفتاح. يبقى حركة المفتاح متولدة عن حركة الايه؟ اليد. ابو حركة اليد مش متولد، ده فعل مباشر لك، فالفعل المباشر لك انه حركة اليد. اما الفعل اللي هو غير مباشر اللي هو ترتب على المباشر هو ده اللي بيسموه ايه؟ تولد. فالتولد ان يوجب الفعل لفاعله فعلا اخر.